السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو الحمدللہ عز وجل آج آپ کے لیے بڑا ہی پیارا تحفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ نے دعائے سیفی کے بارے میں تو سنا ہوگا، اور یقیناً دعائے سیفی اتنی مشہور و معروف ہے کہ اس کی جو طاقت ہے وہ تقریباً ہر عامل جانتا ہے، اور جو دوست احباب دعائے سیفی سے واقف ہیں وہ بھی اس کی طاقت کو جانتے ہیں۔ یہ دعائے سیفی بڑی ہی مقبول جو ہے یہ دعا ہے۔ یہ دعا حضرت جبریل امین نے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں تحفتاً پیش کی تھی، اور پھر حضور علیہ السلام نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلیم فرمائی۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بادشاہ تھا، تو اس بادشاہ کو جو ہے یہ دعا جو تھی وہ عطا فرمائی، اور وہیں سے اس کا سلسلہ جو ہے دعائے سیفی کا شروع ہوا۔ دعائے سیفی اتنی طاقتور دعا ہے کہ اس کے متعلق ہے کہ 70,000 جنات جو ہیں، اور 70,000 موکلات اور 70,000 فرشتے اس دعا کے تابع ہیں، جو کہ اس کے پڑھنے سننے والے کی وہ ہر طریقے سے جو ہے وہ امداد کرتے ہیں۔ یہ دعا جو ہے یہ سمجھ لیں کہ یہ ہر کارہ دعا ہے، یعنی ہر دعا جو ہے اس دعا کے اندر شامل ہے۔ دنیا کی کوئی بھی حاجت ہو، اخروی بھی کوئی بھی حاجت ہو، سب کچھ اس دعا کے اندر موجود ہے۔ آج انشاءاللہ عز و جل دعائے سیفی جو ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے آج تلاوت کروں گا۔ اس دعا کی برکت سے آپ کو کیا کیا فوائد حاصل ہوں گے کچھ وہ بیان کر دیتا ہوں۔ نمبر یہ ہے کہ اگر آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، آپ کی اس کو سنتے ہیں یا اس کو پڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائے گی۔ نمبر 2 پر مقہوری اعداء، یعنی دشمنوں پر یہ قہر نازل کرنے والی جو ہے یہ دعائے سیفی ہے۔ اور سیفی آپ کو پتا ہے سیف عربی میں تلوار کو کہا جاتا ہے، جیسے سیف اللہ، اللہ کی تلوار، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح یہ دفع شر کے لیے ہے، یعنی کہ کسی پریشان کن معاملے کے آنے کو دفع کرنے کے لیے ہے۔ اسی طرح اگر کوئی جادوگر آپ کے اوپر جادو کرتا ہے، اس وقت اس دعا کو آپ سنیں یا اپنے پاس اس دعا کو جو ہے لگا کر رکھ لیں، تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں جو اثرات آتے ہیں جادو کے، یا آپ کے پاس آتے ہیں، آپ کے قریب آتے ہیں، جیسے ہی وہ دعائے سیفی کی آواز سنیں گے انشاءاللہ وہاں سے رفو چکر ہو جائیں گے اور تباہ و برباد ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کے پاس دوبارہ نہیں آئیں گے۔ اس دعا کو آپ روزانہ گھر میں تقریباً 3-4 بار لگائیں، بلند آواز سے اس کو سنیں بھی، بچوں کو بھی سنائیں۔ انشاءاللہ عز و جل جو ہے آپ کے گھر میں جادو ٹونا سحر اسیب وغیرہ انشاءاللہ کبھی بھی داخل نہ ہوگا، اگر ہوگا تو اللہ کے فضل سے بھاگ جائے گا۔ نمبر 2، اگر آپ رزق کی تنگی کے جو ہے پریشان، رزق کی تنگی ہے آپ کو، اس کے لیے بھی آپ گھر میں لگائیں۔ اگر آپ کے کاروبار میں ترقی نہیں ہو رہی، کاروبار میں بندش ہے، گاہک نہیں آتے، پریشان رہتے ہیں آپ، اس کے لیے بھی یہ ہے کہ آپ اس دعائے سیفی شریف کو جو ہے آپ اپنی دکان کے اندر جو ہے وہ صبح دوپہر شام جو ہے وہ آپ بلند آواز سے لگا دیا کریں۔ انشاءاللہ اس وجہ جو ہے آپ کی دکان کے اندر انشاءاللہ ترقی ہوگی، آپ کی دکان کی جتنی پریشانیاں ہیں انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ جتنے بھی گاہک ہیں انشاءاللہ آپ کے آتے وہ انشاءاللہ آئیں گے، اور جو مطلب کہ آپ کے گاہک آتے تھے وہ نہیں آتے تو وہ انشاءاللہ وہ بھی آنا شروع ہو جائیں گے، اور جو آپ کے کاروبار میں جو کمی آئی ہے انشاءاللہ وہ بھی پوری ہو جائے گی، اور مزید انشاءاللہ جو ہے آپ کے کاروبار میں ترقی ہوگی۔ کم از کم جو ہے اس دعا کو 40 دن لگائیں، اور زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے، یہ برکت کے لیے ہے، آپ کی دکان کو نظر بد سے محفوظ رکھے گی، جادو ٹونے سے محفوظ رکھے گی، جادو جنات سے انشاءاللہ آپ کی دکان کو محفوظ رکھے گی۔ تو اس دعا کو ضرور سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو اس کی برکات حاصل ہوں گی۔ یہ دعا سمجھنے کہ دنیا کی ہر دعا اس کے اندر موجود ہے، اور ہر پریشانی کا حل دعائے سیفی ہے۔ تو آئیے اس دعا کی تلاوت سنتے ہیں، اللہ پاک ہم سب کو جو ہے اس کی برکات سے مالا مال فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم أنت الله الملك الحق الذي لا إله إلا أنت
أنت ربي وأنا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي وظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا حكيم اللهم إني أحمدك وأنت للحمد أهل على ما خصصتني به من مواهب الرغائب ووصلت إلي من فضائل الصناع وأوليتني به من إحسانك وبوأتني به من مظنة الصدق وأنلتني به من مننك الواصلة إلي وأحسنت إلي من اندفاع البلية عني والتوفيق لي والإجابة لدعائي حين أناديك داعيا وأناديك راغبا وأدعوك ضارعا مضارعا مصافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاضرا حافظا حفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لي ناصرا وناظرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم أعدم عني عونك وبرك وخيرك لي وإحسانك عني طرفة عين منذ أنزلتني دار الاختيار والفكر والاعتبار ولتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا أتيتك يا مولاي من جميع المضار والمضال والمصائب والمعايب واللوازم والنوائب والشدائد والهموم التي قد سابرتني فيها الغموم بمعارض أصناف البلاء وضروب جهد القضاء وشماتة الأعداء لا أذكر منك إلا الجميل ولم أر منك إلا التفضيل خيرك لي شامل وصنعك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك علي متواتر ونعمك عندي متصلة وأياديك لدي متكاثرة لم تخفي الجواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وكرمت أحضاري وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومثواي ولم تشمت بي أعدائي ورميت من رماني بسوء وكفيتني شر من عاداني فحمدي لك واصل وثنائي عليك متواتر دائم من الدهر إلى الدهر بألبان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرضيا لك بناصع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحاد القرب والتمجيد بطول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في إلهيتك ولم تعلم لك مائية ولا ماهية فتكون للأشياء المختلفة مجانسا ولم تعاين إذ حبست الأشياء على العزائم المختلفات ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك فاعتقد منك محدودا في عظمتك ولا لا يبلغك بعد الهمم ولا ينالك غوص الفلل ولا ينتهي إليك نظر الناظرين في مجد جبروتك ارتفعت عن صفة المخلوقين صفات ذاتك وقدرتك وعلى عن ذكر الذاكرين كبرياء عظمتك فلا ينتقش ما أردت أن يزداد ولا يزداد ما أردت أن ينتقش ولا ضد مشاهدك حين فطرت الخلق ولا ند حضرك حين برأت النفوس كالتي الألسن عن تفسير صفتك وانحسرت العقول عن كره معرفتك وكيف يوصف عن كنه صفتك يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيوب وحدك لا شريك لك ليس فيها أحد غيرك ولم يكن لها إله سواك حارت في بحار ملكوتك عميقات مذاهب التفكير وتوادعت الملوك لهيبتك وعنت الوجوه بذلة الاستكانة لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك واستسلم كل شيء لقدرتك وخضعت لك الرقاب وكل دون ذلك
وكل دون ذلك تحبير اللغات ودل هنالك تدبير في تصاريف الصفات فمن تفكر في ذلك رجع طرفه إليه حسيرا وعقله مبهوتا وتفكره متحيرا أسيرا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا دائما متواليا متواترا متقاربا متسعا مستوثقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في المعالم ولا منتقش في العرفان. اللهم فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى بالليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحار والغدو والآصال والعشي والإبكار والظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار. اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاة وجعلتني منك في ولاية العصمة فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع آلائك محروسا لك في الرد والامتناع ومحفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي ولم ترض عني إلا بطاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولن تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون. اللهم إني أحمدك فلك الحمد مثل ما حمدت به نفسك وأضعف ما حمدك به الحامدون ومجدك به الممجدون ووحدك به الموحدون وكبرك به المكبرون وهللك به المهللون وعظمك به المعظمون وسبحك به المسبحون وقدسك به المقدسون حتى يكون حمدي لك مني وحدي في كل طرفة عين أو أقل من ذلك مثل حمد جميع الحامدين وتوحيد أصناف الموحدين والمخلصين وتقديس أجناس العارفين وثناء جميع المهللين والمصلين والمسبحين ومثل ما أنت به ربنا عالم عارف وهو محمود ومحبوب ومحجوب من جميع خلقك كلهم من الحيوانات والجمادات والبرايا والأنعام وأرغب إليك في بركة ما أنطقتني به من حمدك فما أيسر ما كلفتني به من حقك وأعظم ما وعدتني به على شكرك ابتدأتني بالنعم فضلا وطولا وأمرتني بالشكر حقا وعدلا ووعدتني عليه أضعافا مضاعفة ومزيدا وأعطيتني به من رزقك واسعا كثيرا وكبيرا واعتبارا واختيارا ورضا وسألتني منه شكرا يسيرا صغيرا إذ نجيتني وعافيتني به من جهد البلاء وسوء القضاء ولم تسلمني بسوء قضائك وبلائك وجعلت ملبسي العافية وتوليتني بالبسطة ووليتني البسطة والرخاء وكرمتني بالآلاء والنعماء وشرعت لي من الدين أيسر القول والفعل والعمل وصبغت لي أيسر القصد وضاعفت لي أشرف الفضل والمزيد مع ما وعدتني به من المحجة الشريفة وبشرتني به من الدرجة الرفيعة واصطفيتني بنبيك أعظم الشان وجعلته أعظم النبيين دعوة وارفعهم درجة وأفضلهم لنا شفاعة وأقربهم منزلة وأوضحهم حجة محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر لي ما يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك وهب لي في يوم هذا وليلتي هذه وشهري هذا وسنتي هذه يقينا صادقا يهبن به علي مصائب الدنيا والآخرة وأحسانهما ويشوقني إليك ويرغبني فيما عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوزعني شكر ما نعمت به علي وارزقني وانصرني على الأعداء فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدئ الرفيع البديع السميع العليم الذي ليس لأمرك مدفع ولا عن قضائك ممتنع وأشهد أنك أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والشكر على نعمك وحسن عبادتك وأسألك من كل خير تعلم ولا أعلم وأعوذ بك من كل شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب.
वअऊज़ु बिका मिन जौरि कुल्लि जाइर व बग़ी कुल्लि बाग़िन व हसदि कुल्लि हासिद व मकरि कुल्लि माकिर व क़द्रि कुल्लि ग़ादिर व कैदि कुल्लि काइदिन व ज़ुल्मि कुल्लि ज़ालिम वकिल बिकुल्लि काज़िबिन व सिहरि कुल्लि साहिरिन व शमातति कुल्लि शामितिन व कशहि कुल्लि काशिहिन बिका उसूलु अलल अअदाइ व इय्याका अर्जु वलायतल अहिब्बाइ वल औलियाइ वल कुरनाइ वल कुरबाइ फलकल हम्दु अला मा ला अस्ततिअउ इहसाअहु व ला तअदीदहु मिन अवाइदि फضलिका व अवारिफि रिज़्किका वल मानि मा औलैतनि बिहि मिन अल्फादिक فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفاشي في الخلق حمدك الباسط بالجود يدك لا تضاد في حكمك ولا تنازع في سلطانك تملك من الأنعام ما تشاء ولا يملكون منك إلا ما تريد اللهم أنت الله المحسن المنعم المفدي القادر القاهر المقتدر القائم القدوس المقدس في نور القدس ترديت بالعز والعلاء وتأزرت بالعظمة والكبرياء وتغشيت بالنور والضياء وتجللت بالمهابة والبهاء اللهم لك المن القديم والفضل العظيم والعز الشامخ والملك البازخ والجود الواسع والقدرة الكاملة والحكمة البالغة فلك الحمد على ما جعلتني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وهو أفضل من بني آدم الذين كرمته وحملتهم في البر والبحر ورزقتهم من الطيبات وفضلتهم على كثير ممن خلقتهم تفضيا وخلقتني سميعا بصيرا صحيحا سويا سالما معافا ولم تشغلني بنقصان في بدني ولا بآفة في جوارحي ولم تمنعني كرامتك إيجاد وحسن صنيعتك عندي وفضل مناجحك لدي ونعمائك علي أنت الله الذي أوسعت علي في الدنيا والآخرة رزقا واسعا وافيا وفضلتني على كثير من خلقك تفضيلا فجعلت لي سمعي يسمع آياتك وعقلا يفهم إيمانك وبصرا يرى قدرتك وفؤادا يعرف علمتك ولسانا ينطق كلامك وقلب يعتقد إيمانك وتوحيدك فإني بفضلك علي حامد وبتوفيقك إياك ذاكر ولك نفسي شاكرة وبحقك شاهدة فإنك حي قبل كل حي وحي بعد كل حي وحي بعد كل ميت وحي لم ترث الحياة من كل حي ولم تقطع خيرك عني في كل وقت ولم تقطع رجائي قط ولم تنزل بي عقوبات النقم ولم تمنع عني دقائق العصم ولم تغير علي وثائق النعم ولو لم أذكر من إحسانك علي إلا عفوك عني وتوفيق لي والاستجابة لدعائي حين رفعت صوتي بتوحيدك ويا الله وتحميدك وتسبيحك وتمجيدك وتعظيمك وتكبيرك وتهليلك وإلا في تقديرك خلقي حين صبرتني فأحسنت صورتي وإلا في قسمة الأرزاق حين قدرتها لي لكان في ذلك ما يشغل شكري عن جهدي فكيف إذا فكرت في النعم العظام التي يتقلب فيها ولا أبلغ شكر شيء منها فلك الحمد على مكارمك الذي لا تحصى عدد ما حفظه علمك وعدد ما وسعته رحمتك وعدد ما أحاطت به قدرتك وضعف ما تستوجبه من جميع خلقك اللهم فتمم إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى منه اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بتوحيدك وتمجيدك وتحميدك وتهليلك وتكبيرك وكبريائك وكمالك وتعظيمك وتقديسك ونورك وجودك ورأفتك ورحمتك وعلوك ووقارك وعلمك ولقائك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعظمتك وقوتك وقدرتك وإحسانك وامتنانك وعفوك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم السلام وبعترته الطيبين الطاهرين ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وجلالك وفوائد كراماتك فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت به من العطايا عوائق البخل فتقضي ولا تنقص جودك التقصير في شكر نعمتك ولا ينفذ خزائنك مواهبك المتسعة ولا تؤثر في جودك العظيم
منحك الفائقة الجميلة الجليلة ولا تخاف ديم إملاك فتقضي ولا تلحقك خوف عدم فينقص من جودك فيض فضلك. يا رب جبرائيل يا رب ميكائيل يا رب إسرافيل يا رب عزرائيل يا رب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مددي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا خاضعا ضارعا حاضرا وبدنا صابرا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وحمدا وعينا باكية ورزقا حلالا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا وسنا طويلا وامرأة مؤمنة صالحة وتوبة مقبولة ولا تؤمني وكرك ولا تنسني ذكرك ولا تكشف عني سترك ولا تقنطني من رحمتك ولا تبعدني من كنفك وجوارك وأعذني من سخطك وغضبك ولا تؤيسني من رحمتك وروحك وكل أنيس من كل روعة ووحشة وجليس في كل وحدة وغربة وعصمني من كل هلكة ونجني من كل بلية وآفة وعهد وإهانة وذلة وعلة وقلة ومرض وفقر وفاقة ورياء ووباء وبلاء وزلزلة ومحنة وشدة في الدارين وإنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارفعني ولا تدعني وادفع عني ولا تدفعني وعاتني ولا تحرمني واكرمني ولا تهني وزدني ولا تنقصني وارحمني ولا تعذبني وانصرني ولا تخذني واسترني ولا تفتحني وآثرني ولا تؤثر علي أحدا في أمر الدنيا والآخرة. اللهم فرج همي واكشف غمي واهلك عدوي وارزقني خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما قدرت لي من عمل وشرعت فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لي بأحسن الوجوه كلها واصلح لي وأصوبها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. يا من قامت السماوات والأرضون بأمره يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. 200 سال سے لے کر پاؤں تک دونوں ہاتھوں کو پھیر کر جھاڑ دی اور جو ہے پانی پاس رکھا ہوا تھا اس پر 3 مرتبہ دم کر دیں اور اس کے بعد اس پانی کو پورے گھر میں چھڑکیں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے گھر میں جو ہے انشاءاللہ وہ برکتیں پیدا فرمائے گا اور انشاءاللہ آپ کے گھر سے جتنی بھی نحوستیں ہیں بندشیں ہیں پریشانیاں ہیں جادو ٹونا سحر سیب جنات وغیرہ ہیں انشاءاللہ اس سے نجات عطا فرمائے گا.